بسم الله الرحمن الرحيم. راح نعرض على حضراتكم تجربة التحليل الكهربائي لمحلول من ملح الطعام. ودي ضمن التجارب الموجودة في الصف الحادي عشر، كيمياء الصف الحادي عشر الفصل الدراسي الثاني. الأدوات زي ما معروضة أمام حضراتكم عبارة عن ملح الطعام الصلب كلوريد الصوديوم، بستخدم ماء مقطر وكأس زجاجية عشان أقدر أعمل محلول، ويكون عندي ساق للتقليب، وبرضه حتكون عندي محلول اللي هو عبارة عن دليل الفينولفثالين علشان أكشف عن الوسط القلوي أثناء التحليل الكهربائي. بستخدم برضه بطارية 9 فولت اللي حتقوم بإجراء التحليل الكهربائي لمحلول من كلوريد الصوديوم. في عندي مجموعة أقطاب أقدر أستخدمها، أستخدم أقطاب البلاتين أو أقطاب الجرافيت المصنعة، أو أقطاب الجرافيت بس اللي هنا دي واخدينها سلك قلم رصاص تقدر تؤدي نفس الغرض. وفي عندي أسلاك للتوصيل، وفي ملعقة اللي هي أقدر آخذ بها ملح الطعام. بعد ما سويت محلول ملح الطعام اللي هو محلول كلوريد الصوديوم، باخذ كمية أحطها في البوبل علشان أحرك، بس ما تكونش كمية كبيرة ولا كمية صغيرة. لازم نراعي الأقطاب اللي توضع في المحلول، راح تشغل راح تشغل لنا حيز. الكمية دي أعتقد مناسبة، وتتأكد من الإحكام في الإغلاق، وأدي القطب الآخر والإحكام في الإغلاق. بعدين نجيب أسلاك التوصيل، هذا الطرف وهذا الطرف الآخر. وادي عندي مصدر التيار الكهربائي اللي هي بطارية بنستخدمها 9 فولت تقوم بالعمل. بتباع في الجمعيات، يعني تقدر تحصل عليها، وتقدر التجربة دي تسويها عندك في البيت، مفيش أي مشاكل. أنا استخدمت بطارية 9 فولت. أنا باخد الطرف ده من السلك بوصله بالقطب السالب في مصدر التيار الكهربائي اللي هو البطارية اللي هو الكاثود اللي هو الكاثود. وهنا باخد الطرف الموجب هوصله بالآن. مجرد ما أوصله كده أنا أغلقت الدائرة الكهربائية، راح يحدث التفاعل الكيميائي فوري. الكاميرا واضح فيها الأقطاب، توصيل الأقطاب، بدأ التفاعل. شوف كده هنا عند الكاثود بيختزل طبعا زي ما عارفين. مين يقول لي الأنواع الموجودة عند الكاثود في أثناء التحليل الكهربائي لمحلول من كلوريد الصوديوم؟ بيبقى موجود كتونات الصوديوم اللي جهد اختزالها سالب 2.7 فولت، وموجود جوه الماء اللي جهد اختزاله سالب 42% فولت. عارفين ان اللي بيختزل عند الكاثود هو الاكبر جهد اختزال اللي هو الماء. واضح اختزال الماء بشكل سريع اهو، بيتصاعد غاز الهيدروجين بكثافه. النوع الموجود عند الانود موجوده انيونات الكلوريد اللي جهد اختزالها بموجب 1.36% فولت، وموجود ثاني الماء، وجهد اختزال الماء عند الانود هو عباره عن موجب 1.23% فولت. المنطق بيقول او اللي تعلمناه بيقول ان اللي هيتاكسد عند الانود هو جهد الاختزال او الماده التي لها جهد اختزال اقل، يعني هيتاكسد الماء. طب وعند الكاثود جهد الاختزال اكبر اللي هيختزل الماء. خلينا نشوف هنا هنستخدم دليل الفينولفثالين للكشف عن اختزال الماء، لان اختزال الماء عند الكاثود شنو بينتج؟ شايف كده تصاعد الغاز، بينتج عنده غاز هيدروجين، ونحط قطره من دليل الفينولفثالين. شايف اللون تغير ازاي؟ ده يدل على وجود وسط قلوي، لان اختزال الماء عند الكاثود يتصاعد منه غاز هيدروجين ويعطيك زياده في تركيز انيونات الهيدروكسيد، يعني وجود وسط قلوي عند الكاثود. نرجع ثاني، انا قلت عند الانود موجود الماء، وجهد اختزال الماء عند الانود بيكون موجب 1.23% بالفولت، وموجود انيونات الكلوريد
ودي ب 1.36. زي ما اتكلمنا فيها قبل كده انه فعلا اللي بيتاكسد في البدايه الماء لانه اقل جهد اختزال. الماء لما تاكسد اكسده الماء ينتج عنها غاز الاكسجين، غاز الاكسجين اللي بيعمل استقطاب للقطب حوالين القطب، فبيؤدي الى رفع جهد اختزال الماء، فيصير جهد اختزال الماء اعلى من جهد اختزال انيونات الكلوريد، فتبدا انيونات الكلوريد في الاكسده، فنشوف في التفاعل النهائي اللي بيتاكسد عند الانود وعباره عن انيونات الكلوريد، واللي بيختزل عند الكاثود هو عباره عن جزيئات الماء. نتيجه اكسده انيونات الكلوريد عند الانود بحصل على غاز الكلور اللي استخداماته اتكلمنا فيها قبل كده. اختزال الماء عند الكاثود اللي بيطلع منه غاز الهيدروجين بيتصاعد بكثافه زي ما شايفين وبيديني وسط قلم. وكده يبقى حققنا تجربه او اجرينا تجربه التحليل الكهربائي لمحلول من ملح الطعام، ونلتقي في تجربه اخرى ان شاء الله.